هاي مش غريب نعرف إنه الفيلة هي أحد أكبر الحيوانات الثديية بالعالم، وهن موجودين بآسيا وإفريقيا، ووجودهم منه محصور بالمناطق النائية أو الأدغال أو المحميات، وإنما بالبلدان مثل سريلانكا مثلاً منشوف الفيلة عم بتكسدر بالطرقات بين المارة وعم تتحمم بالبحيرات. يعتبر الفيل من أسمن الحيوانات نظراً لأنيابه يلي هن من العاج. مش غريب تعرفوا أيضاً أنه أكبر فيل على الإطلاق وزنه 10866 طن وارتفاعه 4 أمتار. والمهم أنه بإمكان الفيلة سماع صوت بعضهم البعض على مسافة 8 كيلومتر. كذلك إذا بدهم يحموا حالهم من أشعة الشمس بيوضعوا على راسهم الرمل بواسطة الخرطوم. أما مدة حمل الأنثى لطفلها فبتكون لمدة سنتين. والطريف بالأمر أنه كله كل كبره الفيل بيخاف من النحل. بكل بساطة هيدا خبر مش غريب.